أهلا برج العذراء في قناتي. نشوف توقعاتك العاطفية. طبعا طاقات القراءة مفتوحة، يعني ممكن القراءة تنطبق عليك فترة أطول من أسبوعين، يعني من شخص إلى آخر بيختلف الوضع. فأنت خذ من القراءة، أيضا القراءة عامة يعني مش رح تنطبق على الجميع، فأنت خذ من القراءة الأشياء اللي بتحس إنها بتفيدك، واترك الأشياء اللي بتحسها مش منطبقة عليك، لأنه ممكن تكون الرسالة موجهة إلى شخص آخر. طبعا مثل دائما راح نشوف طاقتك وطاقة الحبيب أو طاقة الشريك وخطواتكم في المستقبل. خطواتك أنت والحبيب أو أنت والشريك في المستقبل، وشو مصير العلاقة بينكم في المستقبل. طيب راح نبلش أول بطاقتك يا برج العذراء. طيب نشوف برج العذراء عم تترك إشي بالماضي، ممكن عم تترك شخص أو علاقة بالماضي. لسه بالفترة الحالية أو بالطاقة الحالية عم تفكر بشخص بالماضي، عم تحن لشخص بالماضي. مبين إنك كتير مشتاق لشخص بالماضي، لأنه الكرتين عندك تكرروا مرتين هون، بالطاقة الباطنية وبالطاقة العامة. فمبين إنه برج العذراء عم تفكر تجاه شخص معين تفكير عاطفي جدا، ولكن عم شوفك بنفس الوقت عم تتعلم إنه تتقبل إذا الوضع بينك وبين الحبيب أو بين الشريك ما نجح. عم شوفك عم تتقبل استقلاليتك وعم تحاول إنه تركز على مادياتك وعلى استقلاليتك أكتر، ولكن بنفس الوقت في شخص عم تفكر فيه وعم تحن الماضي بينك وبين هالشخص. أيضا عم تحاول إنك توجد التوازن بجوا حالك أو بطاقتك الداخلية مع هالشخص. ممكن يكون في بينك وبين الشخص اللي عم تتعامل معه فرق بالسن، أيضا ممكن يكون في شخص أكبر، ممكن يكون في شخص أصغر، أو ممكن تكونوا توأم شعلة. ممكن إذا أنت امرأة تكوني أنت أكبر بالسن، أو إذا أنت رجل ممكن تكون أنت أصغر بالسن. عم شوف أيضا إنه علاقتك بيها الشخص عم تظهر فيك، أو عم تحس إنها عم تظهر فيك الطفل الداخلي بجواك، أو كانت علاقة فيها نوع من البراءة أو فيها نوع من الطفولة. عم شوف إنه أنت بدك بداية جديدة عاطفية مع هالشخص، ولكن للبعض منكم اللي مش عم تتواصلوا حاليا عم شوف إنك مش كتير عم تضغط على الأمور، عم تحاول إنه تترك الماضي في الماضي. أو لمجموعة أخرى منكم ممكن تكون عم تحاول تترك علاقات سابقة في الماضي أو أشخاص أخرى بالماضي من أجل بداية عاطفية جديدة مع شخص جديد، لأنه في عندك بدايات عاطفية جديدة هون. بالنسبة لطاقة الحبيب أو طاقة الشريك، عم شوف إنه هو في عنده هالشخص بده يحكي لك إشي معين، أو عم يشوف إنه أنت علمته إشياء بالعلاقة أو بالتواصل. ممكن تكون علمته إشياء روحانية، أو ممكن تكون علمته إشياء في مجال العمل أو تكون حفزته بمجال العمل، ولكن عم شوف إنه في عنده طاقة إيجابية. عم شوف إنه هو الشخص الأصغر هون بالعلاقة، عم شوف أنت اللي أكبر بالسن من هالشخص، ففي عنده إيجابية تجاه العلاقة أيضا بينكم، وفي عنده فكرة بأنه مصمم هالشخص إنه العلاقة بينك وبينه تنجح، وممكن يكون عم يخطط لإشي معين أيضا، لأنه عندك the moon card ففيها فيها أسرار، فهالشخص ممكن عم يكون عم يخطط بطريقة كيف يتقدم منك وكيف يتقدم لإلك، لأنه في إشي بباله هو بده ينتصر فيه، وعم شوفه عم يطمح إلى إنه يوصل إلى اكتمال بالعلاقة بينك وبينه. في طاقة متحركة بهالشخص، بده يتحرك، في عنده طاقة نارية كتير عالية، فعم شوفه ممكن عم يحاول يدرس خطة معينة أيضا أو أسلوب معين مشان يتقرب منك. بالنسبة لبعض المشاكل اللي ممكن تكون واجهتكم أنت وهالشخص، في حدا أو في طرف بالعلاقة ممكن يكون حس إنه مربوط، أو ممكن إحساس ال entrapment أو إحساس إنكم عم تحسوا إنكم عالقين، ممكن أيضا يكون بسبب إنه أنت وهالشخص علاقتكم مع بعض علاقة أصدقاء في الوقت الحالي، أو ممكن ما اعترفتوا لبعض عن مدى حبكم تجاه بعض، لأنه عم شوف إنه بدكم بداية جديدة مع بعض، ولكن ممكن يكون عامل الصداقة بينكم واقف عائق بينك وبين هالشخص. في طرف خايف إنه إذا صار في اعتراف بهالمشاعر بينكم إنه ممكن يخسرك من حياته، أو يخسرك كصديق، أو يخسر التواصل معك، ولكن عم شوف إنه هو عم يحاول يحط مجهود بطريقة غير مباشرة. وفي طرف عم يحس بخيبة أمل شوي لأنه الوضع طول، أو عم يحس إنه الوضع مش عم يتحرك بينك وبينه. في طرف عم يحط مجهود هون وعم يحس إنه مش عم يعود لإله بالمقابل أو بالسرعة اللي هو بده إياها تمشي فيها. بالنسبة لخطواتك بالمستقبل برج العذراء، عم شوف لسه في عندك بالمستقبل، لسه عم تحس ممكن تحس إنك مظلوم من قبل هالشخص، أو ممكن تحس إنك انظلمت بهالتواصل وبهالعلاقة، لأنه في شخص اعتبرته soulmate هون، وفي عندك بدك عم تطمح إلى بداية جديدة مع هالشخص، وفي عندك عرض عاطفي وبتشوفه soulmate، ولكن عم شوف إنك عم تاخد موقف ومش عم تحكي من الأشياء اللي بتحس فيها، ولكن ممكن تحس إنك مظلوم من قبل هالشخص، أو تحس إنك مظلوم بهالعلاقة، أو تحس إنه مظلوم بسبب الزمن أو بسبب الظروف الخارجية، خارج عن قدرتك وعن قدرة الشخص اللي عم تتعامل معه. ولكن مبين برج العذراء في انت بهالفترة القادمة بحاجة انك تركز على حالك اكتر وتحاول تستشفي اكتر من الوضع اللي انت فيه، او تسمح لحالك انك تستشفي اكتر وتترك مفهوم انه انت مظلوم بهالعلاقة او بسبب شيء معين. يعني تأخذ الأمور في سيطرتك وتقوم بتغييرها أنت الأفضل، لأنه عندك القدرة. بس أغلب مواليد برج العذراء عم شوفهم مش شايفين هالإشي. بالنسبة لخطوات الحبيب في المستقبل وخطوات الشريك في المستقبل، عم شوف إنه من الناحية، sorry حبايبي الكاميرا قطعت معي. حبيبك بخطواته بالمستقبل من الناحية العاطفية عم شوف إنه الشخص هذا ناضج أكتر في الفترة القادمة، أو رح ينضج أكتر بالفترة القادمة في من ناحيته، لكن رح يكون بالمستقبل شوي شوي resistance، أو شوي عم يحس ممكن شوي إنه لازم يدافع عن حاله هالشخص، أو عم يحط صورة معينة وعم شوفه عم يحاول يخبي حقيقة مشاعره، أو الطفل الداخلي اللي جواه. عم شوف أيضا المادة رح تكون، أو الماديات رح تكون تركيز مهم بحياة هالشخص بالمستقبل. ولكن في ملكين هون طلعوا، يعني عم شوفه من الناحية المادية رح يتطور وضعه، وأيضا من الناحية العاطفية معك عم شوف إنه مشاعره فيها نضج أكتر بالمستقبل. إذا كان في ممكن يحس إنه شوي مهاجم من قبلك، أو ممكن دائما يحس إنه بحاجة للدفاع عن حاله هالشخص، بحاجة إنه يثبت شخصيته أو يثبت موقفه أو يثبت فرصته. طيب بالنسبة لطاقتكم في المستقبل، هنشوف في تواصل رح يصير بينكم، لأنه في عندك Eight of Roads Temperance، وفي عندك أيضا Say What You Mean. التواصل اللي رح يصير بينكم بالمستقبل في رح يكون نوع من الصراحة أيضا، وممكن يكون في مثل المواجهة، يعني ند بند ممكن يكون في مثل المواجهة. عم شوف إنه حاليا انتو دايرين ظهركم لبعض، ولكن بالمستقبل عم شوف إنه في توازن أكتر بينكم وبالتواصل، وفي نية من الطرفين إنه يكون في شفاء للوضع العاطفي بينكم، أو حتى يعني صراحة للوضع العاطفي بينكم، أو حكي يعني بكل صراحة. طيب أنا عندي هون رسائل ممكن تجيك، أو الحبيب أو الحبيبة ممكن تكون بدها تحكي لك هالرسائل. بدنا نشوف شو في، يعني شو هالشخص بده يحكي لك. أيضا إذا حبيتوا فكرة هالرسائل أو إذا شفتوها انطبقت عليكم، حطوا لي تحت بال comment لحتى نكملهم للفيديوهات القادمة. طيب أنا راح آخذ كمشة بكفي هيك. بدنا نشوف شو هالشخص، شو هي الرسائل اللي بده يحكيها لإلك. I realize that I chose the wrong person. فإذا في للبعض منكم أنتوا بعلاقة ثلاثية أو في شخص آخر بحياة هالشخص، هالشخص بيحب إنه يحكي لك إنه هو بيعرف إنه اختار الشخص الغلط، أو حاليا عم يعرف إنه اختار الشخص الغلط. إذا كان البعض منكم في اختيار. Pray for me. هالشخص بده إياك تتفهم وضعه حاليا، وبده إياك أيضا ترسل له طاقة شفاء وتدعي له، لأنه بيحس إنه عم يمر بتجربة صعبة. I am watching you real life or social media. فهالشخص عم يتابع أخبارك بال social media، أو بالحياة الحقيقية إذا كنتوا يعني عم تشوفوا بعض في الحياة الحقيقية. ولكن هو عم يتطقس أخبارك وعم يشوف جديدك على ال social media. I respect your work and ambition. It makes me want to take care of you. هالشخص بيقدر المجهود اللي انت بتحطه من الناحية المادية، بيقدر أيضا طموحاتك، وهي واحدة من الأسباب اللي بتخليه بده يشتغل أكتر على حاله لحتى يعطي لإلك أو لحتى يهتم فيك ويعطيك اللي بتستحقه. I am planning something. فهالشخص عم يخطط حاليا بإشي معين، ممكن يكون شي بالعمل أو ممكن يكون إشي بخصوص العلاقة، ولكن حاليا عم يخطط لإشي معين. I am sorry for the past pain your exes and or I may have caused you. هالشخص للبعض منكم إذا هالشخص جرحك عم يتأسف لأوجاعك في الماضي اللي ممكن تكون صارت لك من علاقات فاشلة بالماضي، أو ممكن هو يكون سبب لك الألم اللي أنت عم تحس فيه حاليا. يعني عم يحس بغلطته. I talk about you only to those who matter to me. فهالشخص بيحكي عنك لأصدقائه أو للأشخاص اللي هو فقط مهتم فيهم، أو يعني الأشخاص القريبة جدا من هالشخص. ممكن تكون أفراد بالعائلة أو ممكن تكون أصدقاء مقربين من هالشخص. ولكن هو بيحكي عنك، مرات ممكن يسأل شو الخطوة القادمة اللي ممكن يساويها بخصوص هالعلاقة بينكم. يعني ممكن يكون عم يحاول يجمع رأي من أشخاص أو يشوف شو نظرة الأشخاص الأخرى، ولكن الأشخاص اللي بيهتم لهم، اللي بيثق فيهم. يعني رح نشوف آخر إشي كروت للنصيحة ممكن تستفيد منها بالتواصل مع هالشخص. طيب للبعض منكم اللي منغلق على حاله حاليا، عم شوف انه في اشخاص بدها تقدم لك ايد المساعدة، او ممكن هالشخص حتى بده يساعدك، وانت عم شوف انه في عندك مشاكل بالثقة بالاشخاص حولك، ولكن بده ما يكون في عندك نظرة سلبية للوضع، لأنه في أشخاص بالفعل عم تحاول تساعدك. والدلالة بأنك تعرف الأشخاص اللي عم تحاول تساعدك إنه تستخدم ال intuition تبعك أو تستخدم حدسك أو صوتك الداخلي، لأنه أنت حاليا intuitive أو أنت حاليا متواصل مع روحك الداخلية، بمعنى إنه صوتك الداخلي ممكن تثق فيه حتى لو كان مش كتير منطقي. لأنه أيضا إذا في عندك أي خطوة بدك تقوم فيها أنت محمي حاليا، وممكن تقوم بهالخطوة لأنه الوضع أو المساحة مفتوحة لإلك لحتى تقوم بأي خطوة أنت بدك تقوم فيها. يعني صار هلأ وقتك المناسب لحتى تقبل أي تحدي ممكن يجي بطريقك. وأيضا رح شوف إنه الأشخاص اللي حواليك رح تتقبلك أكتر بهالفترة، فما تحس إنه وما تستحي أو ما تحس إنه أنت أو ما في عندك الثقة الكافية. قوم بالخطوة اللي بدك يعني تقوم فيها أو اللي بدك تشتغل عليها. okay حبايبي برج العذراء، بتمنى القراءة تكون فادتكم وحبيتوها. إذا حبيت الفيديو لا تنسى تحطي like و comment share و subscribe. إن شاء الله رح أشوفكم في فيديو قادم. شكرا لكم.